عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير حبوباتي. انا راني ميته بالفرحه. علاش؟ على خاطر اليوم عيت كملت 6 ايام نتاعي وراني فرحانه. واليوم كان عندنا واحد السخانه ما تامنوش عقلكم، والبارح كان عندي le dernier jour، هذاك النهار تاع البارح باش كملته ب 60 شفا مع 12 قبضتني واحد الجيفه قريب نموت، لا لا قريب نموت. تعرفوا نكح نكح حتى عينيا خرجوا، ما قدرتش نشرب الماء على خاطر ناوية باش نصوم. كيفاش كملت نهاري حتى هكا شوية تكالمت باش فاتت لي. واليوم سخانه سخانه صمايم. اليوم راني نقول لكم دخلتها غيمة من الصباح، ولما درت فيه حاله ليمونه درت فيه حاله. شو واحد كيكون هكا صايم ومن بعد ياكل هذيك هي. دوك من سيمانه تلقاوني قد هاك قد هاك. المهم حبوباتي، اليوم راني مشيت نشري لكم صوالح، مشيت شريت لكم سلعه. déjà كان ناقصني شوية سلعه، ومن نهار اللي درت ال promotion بقاو لي غير شي صوالح، ما باقيليش كاع les tailles. من بعد نوريهم لكم. صح اليوم غادي نوري لكم la taille، pardon، اليوم غادي نوري لكم les modèles جدد. هذا اش كماش لي جاز هي هي. دروك غادي نبدلك لي نبدي نوري لكم les t-shirts اللي جبت لكم. كاين هذا البوزي، هذا شانيل، شوفوا زي كيما هكذا، la fraîche نتاعها تهبل. جي la fraîche هذا شانيل، وكما انا اللي دايرة الصفاري، شوفوا غرت منها، هما ثاني دايرة الصفاري، شوفوا. المهم هذا راه فيه اشكم كاش ثاني باربوطه S M L XL. XL، ما فيش الاكس XL، ويجي الاستيك. كاين هذا هذا الشباب بس نتاعه شابه بزاف، صح سمعوكم، زي كيما هكا الاستيك. فيه حتى هو ال S وال M وال L وال XL، هو ثاني الاستيك. باش تقربوا تشوفوا غوتشي فيه ميكي ماوس، هو ثاني الاستيك حبوباتي. ها هو هذا القماش ثاني تاعه يهبل، فيه هو ثاني ال S وال M وال L وال XL. هاني بالونسياغا في ال blanc هكذا، هو ثاني قماش تاعه يهبل، فيه ال S وال M وال L وال XL وال double XL. هذا فيه double XL، نجيبه لكم تشوفوه قدام. انا déjà ني لابسه كار. اي حبوباتي عاود كاين هذه la robe. شوفوا اليوم انايا بغيت غير نوري لكم على خاطر جاوني بزاف les messages، سندس واسم جبتي يا جبتي فوق ديري السلعة ما وريتيناش في اليوتيوب، ولا راكي ديري ما كيش تحطي لنا في اليوتيوب، مانيش عارفه واسم. المهم وريت لكم، بصح نوعدكم اللي نتبع اللي يبقى لي غادي نلبسه فوقي وندير لكم فيديو في اليوتيوب، وثاني نبارطاجيوه لكم حتى في الانستغرام. هذه une robe تهبل، شوفوا كي نقرب لكم كاين اللي فيها في ديور، كاين اللي فيها basque وكاين اللي فيها les strass هكا. هذه une robe فيها S وال M وال L وال XL. هذا مكان une robe mini، بس غادي نوري لكم باش تشوفوا. تجي هنايا فوق الركبة، juste فوق الركبة. Pourtant انا طويلة، بصح اللي تكون par exemple petite taille تكون عريضة تجيها نيشان، حتى هي ما تجيهاش طويلة بزاف. وكاين عاود هذه تاع البابا، كاين هذه كار لا قريب، فيه ثاني جيوبه اللي فيها هكا جيوبه وخفيفة، وهي ثاني الاستيك. هادو كاع راني نوريهم لكم الاستيك باش تعرفوا واش تديو. وبالتالي كاتبين فيها الكتبة، كاين اللي ما يبغيش الكتبة الثاني، كاين اللي يبغي، باش نوري لكم كلشي باش ماشي كتوصلكم تخلعوا تقولوا لي ماشي هذه، هذه هي. وهي ثاني فيها ال S وال M وال L وال XL. تلبسوها مع سبردينه هكا تكون بيضة ولا في ال noir تجي شابه. تقدروا تلبسوها حتى مع الصندله، بصح مع هاد les robes اللي يكونوا هكا ميني نبغي نلبسهم مع سبردينه يعجبوني اكثر. كل واحد ال style تاعه. ودروك جبتكم هاد la robe انايا هبلتني، غادي ندي وحده ليا برادا جاية هكا، غادي ندير لكم هكا باش تشوفوها. جاية هكا. الى لتحت. واش كم ندير سنة كاميرا. Güçlü yap. Güçlü bas. Güçlü güçlü. شوفوا تجي حتى لهنايا، تجي هكا شفتوا، وهنايا شوية في la fente محلولة هكا، تجي محلولة هنايا في الطرف. وزيد حاجة اللي عجبتني فيها القماش تاعها الاستيك. هذه في اللبسه الا قد تشوفوها كيفاش تجي كيما هكا هكا. وهذا ال pochette نتاعها يجي حزامه، يجي كيما هكا كيما هكا كيما هكا. انا déjà ديت وحده. شكون ندير؟ Tamam, sıkıntı yok. Düşecek ki sonra. Tamam, içinde kal. ها هاي تشوفوا تجي كيما هكا. تخيلوني بلي راني لابستها والساله. وهي تجي حتى لتحت، تجي طويلة، واسم هي الاستيك. القماش تاعها جاي كيما هكا، راكم تشوفوا علامة في ال orange. هذه ماشي غوج، بالك خطرات يبان لكم couleur واحد اخر. هذا بها بال petit sac تاعها برادا هكا تهبل. Bunlar kaç tane beden var? S, M, L, XL. ال S وال M وال L وال XL تهبل. surtout اللي عندهم la taille وتجي عندها تجي زعما تبين لهم les traits تاع la taille علامة. وكاين بزاف منهم، بصح هذا le premier choix على خاطر شوفوا ما كاتبين فيها، دايرين فيها حتى هذا كاين اللي qualité ماشي كيف كيف. المهم وغادي نزيد نوري لكم واحد الحاجة. هاي شفتوا واحد كيفطر، شفتوا كيولي يفطر. غادي نوري لكم واحد la robe خاصكم تشوفوها فوقي، خاصكم تشوفوها فوقي صح. ديروا la commande قبل مني، قبل ما تكملوا من بعد توليو تزعفوا عليا ولا تزعفوا مني. هاي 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 هي تاني الاستيك، تجي كيما هكا. هذا léopard علامة، حتى هي طويلة، تجي هكا طويلة، تجي علامة الاستيك. القماش تاعها ليكرا، تجي كيما هكا، بصح ال basque نتاعها formidable، شباب بزاف. المهم راه كاين هذه هي ثاني الاس والام والال والاكس ال، فيها حتى ال XL وزيد الاستيك حتى ال 44 تجيها، ولا ال 44 اللي تلبس 44. خاصني نلبس وتشوفوهم فيا. تاع اليوم نوري لكم، وخطره جاية ان شاء الله انا نوعدكم نلبسهم فوقي. يا عمر مالكي عمري غير تشوف فيا. اي حاجة اللي هبلتوني عليها من قبل رمضان وفي رمضان، سندس جيبي لنا البدعيات هذه presque منها تلبسيها بدعية، منها تلبسيها جلابه. الا كان عندك كاش حاجة في الدار، انا هذه déjà راني بديت وحده بصح مازال ما على باليش la couleur، ولكن نديه لكم كاع ونخليكم شوفوا. البسها غير فوق قشي لكم، pourtant راني فوق قشي. جاية كيما هكا، جاية oversize بصح فيها les tailles، la taille كبيرة بصح هذه ما تجيش لاصقه، تجي هكا ça lâche. Oversize هي غوتشي. شوفوا فيها زوج جيوبه تقدري تخرجي بها، تقدري وبارده تزيد تاعها بارد وزيد الاستيك. هاني حبوباتي هذه تقدروا تقولوا تنجموا تلبسوها جلابه، تقدروا تلبسوها une robe، تقدروا تلبسوها بدعية، toutes options. شوفوا فيها الجيب وجاية oversize، oversize وقماشها خفيف وزيد الاستيك. هادو يلبسوها grande taille، كاين حتى 3 XL بصح جاية grande taille. فيها حتى la capuche هكذا، شوفوا la capuche. هذا انا la couleur هبلتني surtout الجيوبه عجبتني، وزيد في الصيف وحده ما تبغيش تلصق زعما تلبس حاجة هكا تكون تبغي تلقى روحها خفيفة تهبل. ولا غادي ندي وحده ليا. صح غادي نوري لكم les couleurs ونولي معاكم. اي هاي وكاين هذه غير كيفها في ال noir كيما اللي شفتوني لابستها وهي في ال noir. راكم شفتوني ما قديتش وقلت لكم لبست، راني لبست، ومن تحت هكا فيها لاستيك كيما اللي شفتوها قبيلات هكا وخفيفة، وهي ثاني الاستيك. كاين هذه راني جبت لكم اي هذه خصها الحديد بالونسياغا ثاني، هي ثاني فيها الجيوب بصح ماشي كما تاع قبيلة، جاي موديل واحد اخر ما فيهاش القرمونه. هذه بالونسياغا جاية في ال vert moutarde، جاي كما هكا الى لتحت، طويلة لتحت هكا. راني جبتهم les pochettes c'est pour ça راهم كمشي. هذه ثاني تقدري تلبسيها في الدار، تقدري تخرجي بها. انا normal نلبسها هي مع بلي غاية مع سبردين نخرج بها عادي ماشي problème. وكاين عاود فيرساتشي فيرساتشي ثاني كما راكم تشوفوها ما فيهاش grande taille، كاين اللي يبغي ال simple ما فيهاش حاجة كبيرة. شوفوا حتى هي فيها الجيوبه، قالنا غير نلبس نقلعها بخاطري نلبسها، ولكن عندي فيرساتشي في هاد la couleur ولا نديهم كاع هكا. وهنايا كاين كتبه صغيرة فيرساتشي من تحت تجي كيما هكا وخفيفة، وهي ثاني الاستيك وكاع les tailles. Par exemple اللي تلبس 36 تجيها واللي تلبس 44 ولا 46 تجيها. واسم ثاني اللي جاية. وكاين هذه ثاني جاية شابه هي الخفيفة، واسمي يعني جبت فيها 2L الاخرين تبعوا فيها 2L. شوف هاك ومن هنايا جاية par exemple في التالي شوية جاية من هنايا شوية transparent، صح normalement élastique اللي تلبس ال M تجيها واللي تلبس ال L تجيها واللي تلبس ال XL تجيها. خاطر عريضة قلبها العريض فاش كتشكرت من شيء السنة. البدعيات هبلتوني على البدعيات. هذه اللي حليتها لكم صناعة ما نفسنا. جاية هذه هكذا في ال noir طويلة كما اللي كنت لبسهم انايا، هبلتوني عليهم سندس كما اللي كنتي لابسه البدعيات كما اللي كنتي لابسه. كاين هذا الموديل هذا noir وفيه هذا الغوج وفيه هذا الورد هذا كما راكم تشوفوا، وهي حتى لتحت كما اللي كنت نلبسهم هما ثاني élastique و standard. اللي تلبس ال S تجيها واللي تلبس ال M تجيها واللي تلبس ال L تجيها واللي تلبس ال XL حتى ال XXL تجيها. هذا الموديل كما راكم تشوفوا هاد المرة اللي راه لابساته هذا الموديل هو راه عندي في الغوج. هذا الموديل عندي في الغوج، وهذا ثاني راه عندي، وزيد ماش عندي كمية كبيرة يعني كمية محدودة، اللي يبغي يدير la commande يدير la commande. هاني جيت. وكاين هذه كما راكم تشوفوها في ال mannequin même couleur في ال violet كما راكم تشوفوها هكذا هاد البدعية. كاين عاوتاني هاد البدعية في ال noir اللي حليتها لكم الضربة الاولى، هاي غير كيفها ما كانش بزاف كما اللي قلت لكم. اي حاجة تبغيوها دروك اختكم تموت على الكاسكيطات، مش عارفه كاين اللي يبغي كاين اللي ما يبغيش، انايا نموت على الكاسكيطات. هذه déjà تاعي المهم حتى تبغي وانا غالبا لي غادي نقلع تاعي بصح اي حاجة تبغيو نقدر نجيب لكم منها ماشي problème. كاين هذه فيرساتشي في ال doré، انا déjà وحده عاود حتى اخرى كوين شريتها ليا. كاين هاد الفيرساتشي اللي يبغي كاسكيطات الصيف راه جاي. هنا هذيك شانيل اللي جبتها في ال rose بعتها حتى قلت فيكس كاع عجبتهم. هاد لوي فيتون في ال rose مع ما راهمش مزيرين من التالي، انا غير نوريكم à peu près. كاين هذه بالونسياغا، لا نقرا نيشان اخطر كلشي راه يخرج لي بالعكس. بالونسياغا ثاني في ال rose، هذه اللي كنت دايرتها وعجبتكم وبعت منها شحال. هذه شانيل في ال rose تمام. كاين عاود هذه كون غير جيت نبيع غير الكاسكيطات هكا نسيو ونقلع، ما نعرف ما والو. car كيما دروك هاني لابسه التريكو كاع assorti. تمام اشكم شعري كاع خسر، معليش معليش. ديور هكا في ال noir Dior. Car في ال blanc par exemple نقدر نعاود نلبس هكا كاسكيطه في ال blanc، كلشي كحل، عندنا جنازه. وهذه شانيل تاني في ال blanc. ابن عمي كي راه دايرينها كبيرة، خصني نزيرها. وهذه تاني شابه غوتشي، هذه راه مزيرينها هاي على حسب راسي، الاخرين كبار على راسي. غوتشي هذه شابه تهبل. هذه وسم وتشينو او pistache، دابا راه جاي الصيف على البحر. انا اليوم tellement ضربت فيا السم، شوفوا تحسبوا راني خارجه من البحر، راني كحلة قدرون، راني كحلة قدرون. طامي اللي يبغي طامي، ولا اللي عندها سبردينه تاع طامي ولا sac وكاع تجي assortie شابه. دي ثاني شابه، هذه هي تاعي اللي ما نبيعها حتى لواحد. نقدر نجيب لكم منها. Queen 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 شرينا انا وراجلي، راجلي شرا لي Queen، وراجلي راجلي هو شرا لي Queen وانا شريت له King. هاني دركا غادي نوري لكم les sacs اللي جبتهم. ما جبتش بزاف على خاطر عييت، بس غدا دوك نزيد نشري السلعة عاود نولي نبارطاجيها معكم ان شاء الله. غادي نوري لكم هذا شانيل عاد كي خرج جديد، matière تاعه ثاني شابه شابه بزاف، هكا يتحل. في السلسلة نقربه لكم. كاين هذا، كاين شكون ثاني في ال rouge، ال rouge ثاني تاعي يهبل. هادو حبوباتي كيما اللي شريتهم شحال وحده بغاو، هذا شوية الموديل كبير على الموديل اللي شريته تاع ليا انا، وزيد فيه مراية. هذا وقالك يوك هذا فيه مراية، شوفوا تقدروا تيوتيليزيوها حتى trousse تاع المكياج، par exemple تحطوا فيه المكياج تاع المكياج. وفيه ثاني cadenas ونفتحه راه هنايا تاع داخل. وزيد هاد ال vert هذا اللي شحال وحده هبلتني عليه، اللي كانوا كاع عندي كملوا، عاود زدت جبت منها. وهذا تاع Christian Dior. المهم حبوباتي دوك نزيد ان شاء الله نجيب، نزيد ان شاء الله نجيب، يكفيكم غير هذا، نشريو هاد الصوالح من بعد نزيد لكم. بغيت نقول لكم حبوباتي راه خطره كاين بزاف، كان كما قال لك نصور لكم كلشي ما نكملش، واللي صورتهم الخطرة اللي فاتت كاين اللي راه مع دابا باقيين حبات. المهم دوك هذا غادي نسد في الصوالح، نقول لكم دوك ان شاء الله المرة الجاية كي ندير لكم فيديو وعد الصوالح اللي يكونوا باقيين نصورهم فوقي. وشحال من وحده تسقسي سندس ولا تكتبوا لي في les commentaires، الناس يقولوا لي زعما صحاباتي اللي يعرفوني سندس هذيك راه répond قالت لك غير تعيط وما ريبونديتيش عليها ولا هاد ال problème c'est vrai فيا، على خاطر عندي بزاف صوالح، خطرات تكون عندي اجتماعات، خطرات يكون عندي خدمتي، خطرات نكون مع بناتي، خطرات نكون مع راجلي، خطرات تكون كاين la pression، كل خطره وكيفاش. C'est pour ça دروك راني دايرة واحد ال numéro غادي نحطه لكم هنايا، راه محطوط هنا هذاك ال numéro راني دايرته الله يخليكم غير للخدمة. هذاك ال numéro دايرته غير الخدمة، الله يخليكم اي وحده تحتاج سلعه تعيط في هذا ال numéro، على خاطر شحال من خطره كنت نبارطاجي واحد ال numéro، هذاك ال numéro هنا ب les messages عييت ما نقي فيه، عييت ما نقي فيه، وما كانش كاين اللي تبغي تهضر معايا، كاين اللي تبغي تعرف عليا، كاين اللي تبغي تشيخ معايا، كاين اللي تبغي تنصحني، كل وحده وكيفاش، كاين اللي تبغي تشري عليا وما تجيهاش الفرصة، على خاطر النوامر اللي من قبل اللي كون ريبونديت عليهم بالك يكونوا غير يتعرفوا عليا ولا يعيدوا عليا. المهم. هذا ال numéro دايرة spécial للخدمه. هذا ما كان. بغيت نقول لكم خليه لكم هنايا وخليه لكم في صندوق الوصف، وتسقسيوني est-ce que نزيفت لفرنسا ما نزيفتش لفرنسا. حبوباتي نزيفت لكاع البلايص، نزيفت لفرنسا، نزيفت لاسبانيا، نزيفت للمغرب، نزيفت للجزائر. الجزائر دوك نخمم ونقول لكم الجزائر. المهم زفت الجزائر. الا عندك فاميلتك في فرنسا ولا من l'étranger تقدر تبعث لي دراهم، نقدر نبعث لكم عادي. اي قاعدة هنايا ونصيفط لاي بلاصة نتيا، غير بعتي لي التصويره تاع الموديل اللي عجبك وقولي لي la taille، نعطيكي le prix، نعطيكي le prix تاع la livraison، ومن بعد كما قال لك الا بغيتي نبعث لك في البلا يوصلك حتى الباب، ما عنديش problème. هذا ما كان. نقول لكم احنا وصلنا لاخر الفيديو، نبغيكم موت عليكم، تهلاو في روحكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. واني نعاود لكم زفت في كاع البلايص على خاطر خطره تسقسيوني في les commentaires، ودائما نقول لكم في الفيديو، مانيش عارفه ما تكملوش الفيديو، مانيش عارفه تبقاو تفوتوا بالك ما تسمعوش. راني نقول لكم باللي نزفت لكاع البلايص، وال numéro تاع الواتساب راه هنايا، وهذا مكان. وان شاء الله هذا ال numéro هذا اي واحد يبقى يبعث، انا متاكدة بلي غادي ن répondi على كاع الناس. نقول لكم تهلاو في روحكم ونبغيكم ونموت عليكم، ربي يخليكم ليا.